انا تخنت قوي. وانا كمان من كتر التخن ركبي بايظه. لا يا حبيبي ركبك بايظه من كتر قال يعني انت بتصلي يعني؟ لا انا فعلا بقالي كتير مش بصلي، مفيش فينا امل خلاص. في ايه يالا انت وهو؟ منيري تسترجلوا شويه مالكم. نعمل ايه؟ طب ساعدنا. اعملوا تحدي منيري شهر واحد وهيغير حياتكم 180 درجه. ايوه نعمل ايه يعني يخلص؟ جاهزين تعملوا تحدي منيري بتاع شهر 9؟ وتحدي منيري هيبقى من 1/9 ل 30/9. اول حاجه هتصلي ال5 فروض، تاني حاجه هتقف في العاده السريه تماما، تالت حاجه هنقطع جميع انواع السكريات والالبان والاكل المقلي، رابع حاجه هنصوم اثنين وخميس، منها هنكسب ثواب ومنها نخس، خامس حاجه هنقرا 5 صفح من اي كتاب كل يوم، سادس حاجه هتلعب رياضه 5 مرات في الاسبوع. هتعملوا تحدي منيري؟ انا هعمل تحدي منيري. وانا كمان هعمل تحدي منيري. وانت؟